السلام عليكم. انا العمه ديال حلوة سميه اللي ماتت في الحادثة ديال عين عتيق، في المنتخب اللي مشاو يشجعوا الفريق في مراكش ومن الوحدة، وهما داروا الحادثة وما علمنا لا رجال الدرك الى الجماعة لا ال gendarmes لا حتى واحد. اكتشفنا الصباح في الفيسبوك، عيطوا لنا الناس علمونا. ملي هزوهم من عين عتيق داوهم لسيد الحسن وهي باقا حيه. اهمال، حنا كنطلبوا بحقنا، ما جانا حتى واحد، ما جانا حتى واحد، لا من الشباب والرياضة لا حتى واحد ما جا عبرنا ولا قال لنا شي حاجة على هاد البنات. هاد البنات كيحملوا الراية المغربية، والله ينصر محمد السادس. وبغينا هاد النداء يوصل لاي واحد واي مسؤول واي واحد اللي كتعنيها. حنايا تشوينا وما حاشا لينا حتى واحد وما قالنا حتى واحد شي حاجة. والله يجعل البركة في محمد السادس. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. انا اخت سميه حلوة اللي توفات في الحادثة ديال عين عتيق، اللاعبات ديال القسم الاول في البطولة الوطنية الكره النسوية اللي داروا حادثه في عين عتيق، واللي احنا ما عارفين حتى شي حاجة على هذه الحادثة. حنايا بحالنا بحال اي واحد، تلقينا الخبر في فيسبوك، ما عارفين حتى شي حاجة. العائلات كلهم تعلموا الا حنايا، ما عرفتش علاش. حتى الصباح عاد كان كيوصلنا اتصال كيقول لنا دخلوا الفيسبوك، دخلنا كنلقاو هذا. ما عرفتش اختي حتى فين دارت الحادثة، ما كاينش اللي جا عندنا هضر معنا، ما كاينش اللي يهضر معنا. كلشي قمنا به بوحديتنا، العائلة ديالي، الاجراءات ما عارفينش حتى شنو واقع. اللي كيقول لك اختك حيه، اللي كيقول لك اختك ماتت، لي عمي والوالد ديالي هما اللي جراو في هادشي. ما كاين حتى شي واحد، شي مسؤول كبير في الجامعة ديال كره القدم ولا في وزارة ديال الشباب والرياضة جا وقف معنا ولا ورانا شنو نديرو ولا حتى شي حاجة. انا اختي بغا يعوض لي حتى شي حد، اي حاجة ما غتعوضهاش ليا كيف ما بغات تكون. ولكن انا كنطالب الناس اللي كيقول لك احنا بلد انفتاح، بلد ديمقراطية، الكره النسوية، المساواة بين الرجل والمراة، فين هادشي كله؟ فين السي القجع اللي كتصيفط message التعزيه في الاخبار؟ علاش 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 ما تجيش عندنا؟ علاش ما تواسي 4 ضحايا وبنت اللي باقا مازال مريضه في واحد الحالة لا يرثى لها؟ شكون مشى عندهم؟ شكون وقف معاهم؟ شكون جا عبرنا ولا هضر معنا؟ حتى شي حد. علاش بناتهم كانوا في كيتشجعوا المنتخب، فيما كان المنتخب كيمشيو عنده، فيما كان كيشجعوا، ماتوا بالرايه الوطنية. ولا واحد كلف راسو يجي عندنا لديورنا. 4 البنات كاينين، البنات اللي عايشين واحد الحالة مزرية. اجيو شوفوا هاد البنات اللي كانوا كيصرفوا بعض المرات على راسهم باش يمشيو ويلعبوا فين، الا الفرقة ديالهم هي اللي جات عندنا، الا الفرقة والمدرب صافي، من غيرهم حتى شي واحد. حياة، فاطمة الزهراء، مونيا، سميه، شكون اللي جا عندهم؟ شكون اللي قلب عليهم؟ شكون اللي عرف شنو كاين؟ حتى شي واحد. هذيك الجامعة اش السي القجع شنو كدير نتايا؟ شنو كدير؟ الناس اللي مسؤولين على الجمعيات فين هادشي كامل؟ كتعجبونا في الاخبار، كتعجبونا في الهضرة الخاويه، كتعجبونا في اي حاجة، ولكن في هادشي لا. المغنيين، الفنانين، نتوما الاولين معاهم، داروا ولا ما داروش الحملات والحالة في فيسبوك، ولكن هادو غير بعات البنات ماشي مشكل، مشاو عادي بالنسبة لكم نتوما عادي. نعرف انا المسؤول على هذا الاهمال، نعرف انا اللي اختي ما نتعلموش بها. علاش؟ شكون المسؤولية ديال من؟ انا يجي واحد يقول لي اختك راه دارت حادث، شكون؟ قولوا لي انتم شكون اللي مكلف بهذه المهمة ديال الاعلام؟ شكون؟ انا باش نعرف انا اختي حتى الصباح كلشي الاوساط ديال الضحايا معلومين الا العائلة ديال سميه، هي الوحيدة اللي ما معلوماش. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. السلام عليكم. أنا العام ديال وحدة من ضحايا فاجعة عين عتيق ولا فاجعة الصخيرات كما كتب في الصحافة الإلكترونية. الحادثة وقعت بعد منتصف الليل من صباح الاثنين 14/11. الضحايا كتوقع عليهم حادثة، وحدة كتوفى في عين المكان. كيتهزوا الضحايا وكيتوجهوا بهم لمستشفى سيد الحسن، مستشفى اللي الكل كيعرفوا ما فيه والو، لا طبيب لا تجهيزات لا والو، مع العلم بانهم لاعبات محترفات عندهم عقده مع المستشفى العسكري اللي كيبعد 4 كيلومترات 3. هذه اولا. ثانيا، الدرك الملكي ما كلفوش نفسهم معاناة انهم يعلموا الضحايا، العائلات ديالهم والاسر. حنا كنطالبوا بمحاسبه ديال الدرك الملكي اولا. ثانيا، البطائق الاحترافية ديال اللاعبات كتوجه للصحافة الالكترونية في الفجر دون اعلام الاسر. شكون اللي سرب البطائق؟ حنا كنفيقوا مع الصباح، يعني باش تعرف بان ولدك مات كتعرفوا من الفيسبوك. يعني حنا فين عايشين؟ شكون اللي كيتحمل المسؤولية؟ المسؤولية كيتقاسموها كاملين، الدرك ملكي، جامعه، وزارة، عامل المدينة، الوكيل العام، الكل كيتحمل المسؤولية. لان 3 ديال البنات كيموتوا بالاهمال. تفيق مع الصباح تلقى ولدك مات، سير قلب نتايا في الادارات وتسارى في السبيطار فين كاين، وصيب ورقة وتسنى الوكيل العام يسني لك وانت بوحدك ما عارف شنو واقع. زيد عليها مصاريف، زيد عليها الصدمة، زيد عليها بزاف ديال الحوايج. هادشي كله في غياب تام، لا درك، لا نيابة عامة، لا وزارة، لا جامعه. بحال هاد اللاعبات ماشي محترفات، بحال هادشي كيوقع في دولة اخرى ماشي في المغرب، لا يعنينا بشيء. حنا دابا كنطالبوا بفتح تحقيق وتحديد المسؤوليات، كل واحد يتحمل مسؤوليته، وهذا الملف ما نتنازلوش عليه. لا حتى واحد ما هضر على هذه المسألة هذه. 3 القنوات صحيح عندنا في المغرب، قنوات رياضية، برامج رياضية، حتى واحد ما هضر عليهم. نهاية كأس العرش ما داروش دقيقة صمت. نكرة، ناس بنات عندهم 23 عام ديال الاحتراف حتى واحد ما عرفهم، كيموتوا كأيها الناس، ماشي حتى كأيها الناس، أي مواطن عادي كي توقع عليه حادثة تعلم الأسرة. ما يمكنش الأسرة تعلم من الانترنت، فيسبوك.